Mes amis، كي راكم؟ مزيان؟ توحشتكم بزاف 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 بزاف، والله العظيم الا توحشتكم بزاف، وتوحشت اليوتيوب وتوحشت كيونسني اليوتيوب. والله الا واخا ما كنستافد منه والو، المهم نتوما كتستافدوا، ماشي مشكل، واحد فينا يستافد، على الاقل يستافد واحد. قلبت لكم الكاميرا لهاد الماريو اللي عندي مخربق، نزيدكم هذا مخربق مخربق. غادي ترارن غنطريه مزيان. شوفوا البنات، حيت غير فين ما طويت كان غير كنحط وصافي. شوفوا، شتي كلشي مربج، كلشي مرون، غير هادو اللي مازال ما تحاداو لياش. هادو تقريبا مع هاد الكيطمات كاملين، ولكن غادي نقدهم مزيان باش اللي ما كنحتاجوش نحيدو. انا كل خطره فين ما طويت كنرمي النص، ماشي كنرميه، كنعطيه لسي الله. الحمد لله. هادشي ما كنبغيش نقولو انا، صراحة ما كنبغيش نقولو انا، ولكن ما نهضرش في هادشي، هادشي ما كيتقالش. دابا الحوايج ديال الصيف غنحيدهم ونجيب غنردهم اللور. شتي دابا شنو كندير انا؟ بحال دابا هكا كنرد اللور، كنرد مور الحوايج، حيت انايا البلاكار عندي واسع كيهز هاز ليا سميتو. عاد ومازال عندي هنايا ديال التعلاق، شوفوا شحال هز. شفتوا؟ غنقرب لكم وتشوفوها نتوما. شتي شحال هز. ودابا نشارك معكم ديك الحوايج اللي كنت خديت من السفر، ما شاركتش معكم حتى حاجة. غنشارك معكم كلشي، حتى حاجة ما نخليها، نعمر لكم الفيديوهات. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام. جبت لي الملحفات من العيون، هذا في البيض، كانت مسكينه الله يذكرها بخير. وهذا توب واعر ورطاب، كل خطره كنبغي ندير به شي حاجة ولا. شوف transparent غزال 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 غزال. تعرفت عليها مسكينه حيت كنا كندوزو ال permis بجوج. دابا مشات للعيون. شكرا فاطمة. مولاي علي بالرشاد، يا ليلى وصلت على نبي. يوم حنخرج سلام نادي، يوم حنخرج سلام نادي، واللي يلقاني يساومني بهدية، اللي يلقاني. ناري البنات، حصلت والله تحصلت في هاد الشراب. شوفوا شوفوا، يلا عاد كنحيد هادو، يلا بديتهم. درت هنا غير البيجامات صافي، هادوك راهم مطويين بعدا الاغلبية باش تساعدوني، مطويين الاغلبية مطويين، غير خصني غير نستفهم. شي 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 شي. ومازال عاد هادو خلاص، هادو غادي نخرجهم ان شاء الله كلهم. سرك في عبادك والهوى عادي، سرك في عبادك والهوى. ال résultat. هادو les capes والاخر نتاع الصوف، هادو الكيطمات كلهم، هادو peignoir ات كلهم، هادو بيجامات صغار ديال الناس سخونين، هادو ديال الدار، هادو المهم كلهم بيجامات. حتى هادو 3 pièces واخا رقاقين، 3 pièces كنلبسهم. وهاد التريكويات، هاد جينات، كولونات و les t-shirts، هادو كولونات والطريبيشات و les t-shirts حتى هما. ايوا صافي، ومازال شوية ما بقى لياش، مازال ليا اللي في البالكون، مازال ليا اللي كيتصبن. آه يا لالا وصلت على نبي، آه يا لالا وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، آه يا لالا وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، آه يا لالا وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، آه يا لالا. صباح الخير بنات. هاد النهار اليوم الثاني. دابا مشيت للبلاكار نتاع بيت الكلاس اللي فيه الفاط و les زور وداكشي، عاود كنطويه ونستفو. وهانتوما معايا غندوز البلاكارات كاملين ديال بيت النعاس وديال بيت الكلاس، لان عندي بلاكار كبير حتى هو في بيت الكلاس بحال هذا اللي عندي في بيت النعاس. والبلاكار ديال ساره جمعته راسها، لان هي عارفه كيفاش غادي دير باش تعرف حوايجها فين هما وديك الشيء. والمهم هانتوما معايا، الا طولت معاكم ماشي مشكل ياك. يلا خليكم معايا كاع في شنو كندير، غنشاركو معاكم والنظام اللي كندير انا في les placards ديالي، ترتيب يعني. OK البنات، خليكم معايا وما تنساوش تابوناو وتشجعوني ب les likes. شجعوني البنات ب les likes بزاف باش يطلع الفيديو، ياك كنستافدو كاملين. OK البنات، يلا خليكم معايا. وهنا البنات جيت باش نصبن هاد ال tête de lit بصابون ديال المواعن والخل هذاك نتاع التعقيم. كنديرهم في شيفونه هكا مع واحد الغطايه ديال الطاوه او شي حاجة باش كتساعدك، وكتمسحي الغبرة كلها دغيا كيتمسح هاد anti-tache واعر والله العظيم. وتبقاو ديروه هكا اتجاه ديالو، ما ديروهش عكسي باش ما يبقى لكمش ناشف هكاك مكركب. وهنا غادي نفرش المنطقة لانه برد الحال برد الحال بزاف حنا عندنا والله. والمهم هانتوما معايا ديرها assortie. هانتوما كي جاتكم. مازال عندي هنا aspirateur، لان سبيرات غير اسبيريتي غير الناموسيه كلها وديك الشيء من تحتها. ودابا انا كنمسح هادي البوفا و les côtés ديال سميتو les coiffeuses من الغبرة، حنا قتلتنا كما وعدتكم. واخا داز الحال راه من شهر 9. مشترياتي من الشمال، كاين اللي لبسناهم، كاين اللي استعملناهم بزاف، وكاين اللي مازالين جداد قرطه. OK البنات، غادي نبدا لكم بالصبابط والسيكان. غنبدا لكم بهادي وغادي نعطيكم les prix كما قالت لي واحد المتتبعه على ديال التقضيه، ما كتقولي لناش les prix. غادي نبقى نقول لكم اي حاجة. اول حاجة البنات، خديت هاد الصنيدله هادي نتاع Hermès، ها هي مطبوعة كتبان لكم، ها هي فين مطبوعة. ومطبوعه حتى هنايا، مطبوعة هنايا. 250 درهم. هذه خديتها من طنجه، واعرة ومريحه. هذيك كديريها على حسب رجلك، مريحه بزاف. وخديت لها هذا ال sac هذا، شوفوا كي دايرة البنات، واعر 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 حتى من الداخل. غنحيد من هذا الشيء. هانتوما d'origine، زعما ماشي d'origine mais كنت انا معمره. هانت شفتوا، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة الجيوب. أنا كيحمقوني السكان اللي فيهم وغارقين. ها نتوما يهزوا. حتى هذا خديته 250، la couleur ديال السنيدله. شفتوا؟ كنتمنى يعجبكم ذوقي. انا ما عمرني ما زعمت على هاد les couleurs، ولكن اللي زعمني هي هاد la robe اللي خديتها، من كاستيخو. شوفوا في هاد la couleur هادي كتجي زوينة معاها. هانتوما السندله هذه خديتها ب 3600 ريال، ما عرفتش شحال، 180 درهم. شفتوا غوب طويلة نتاع الصيف، هذه déjà لبستها. وشنو خديت خور؟ وهذه هي باش فرحت كاع من هاد la marque. هادي كتبان لكم مقلوبة. هاد les bottes شوفوا البنات وال qualité، نديرها في وسطهم هادو باش ما يدوش. شوفوا ال qualité البنات، شفتوا؟ شو ال finition ديالهم بحال les gommes، ما كيزلق ما والو. شوف شتي واعر، حمقني هاد les bottes. وهنايا على حسب les mollets اللي عندهم les mollets، انا ما عنديش les mollets بزاف. المهم انايا كيحمقوني هاد les bottes هادو الطوال cavalier، كيعجبوني بزاف. كيتلبسوا مع les collants مع كلشي، كتكوني مجموعة، كتكوني sportive. شوفوا ال détail ديالو، عرفتوا واش كيبان لكم مزيان ولا لا. و la couleur marron. هذا خديته 350 درهم هنا في تازا، والله لا ديتيه بهاد الثمن يكون double. شفتوا حمقني. وفيه هاد ال détail هذا بحال هنا foncé كيتكليرا top. من هاد نحيت له الكرتونه ديالو لان باش ديريها في la valise او شي حاجة كتجي صعيبة، خليت له غير هاد هذا وكندير لهم هكا باش ما يتهرسوش. كاع les bottes ديالي كندير لهم هكا باش ما كيتهرسوش، كيبقاو واقفين. OK البنوتات الحلوات. وخديت له هاد ال sac، شوفوا كي cute، شوف هانتوما كيجي. حيت هذا شوية clair على هذا، ولكن ما لقيتلوش ال sac ومازال ناخذ له sac. وهذا عجبني بهذا ال détail، هذا حمقني، جي بحال شي فاليز ولا، وكيهز البنات، كيهز. عرفتوا باش عامر الحلوة، حيت كيهبط ليا السكر كنخاف ما نلقاش. هادي غير ديالتو باش ما كيبردش ما كيضيعش، كنخليها لهم انا لا في الصبابط ولا في كلشي، كيجي زوين. هادو فيهم غير جوج جيوبه، شتي جوج جيوب، ولكن ال qualité ديالهم ديال برا واعر. هذا خديته 180 درهم، تشطرت خلاص. كان كيقول لي 200 درهم، خديته 180 درهم. علاش؟ حيت خديت من عنده الفوطات وخديت من عنده، هو كيبيع داكشي ديال اسبانيا. هذا من المضيق، هذا وهذا من المضيق. نخليو هادو وخديت هاد الصباط هذا، شوفوا كي داير ال détail ديالو، شفتوا واعر. والجلد شفتوا الجلد، هانتوما هذا خديته من تازا، عجبني هاد la période هادي نتاع demi-saison، حمقني هذا لان عندي لبستو. كتجي كلاسيكية واعرة، عندي لبستو بالكرافاط ديالو تويشيه blanc noir. هادو خديتهم 300 درهم، يا ربي 280، حيد ليا شي 20 درهم هكاك. وهادو كناخد انا اختي جميلة، هي خدات plat حيت طويلة عليا، خدات plat وانا خديت هادو يا عالية. وحاجه طويلة راه مترو 72 ولا ما شاء الله. كنخليهم في les boîtes ديالهم هنايا باش. وخديت البنات هاد الفاط هادي نتاع البحر خلاص، واستعملتها الله يعمرها دار، غزالين وكبارين، كاين ال moyen وكاين الكبار. خديت انا من النوع الكبير، شوفوا عملية ما كتديش قوة. انا ندمت لي ديت الفوطات، ديت غتقلوني قسما بالله، تقلوني وما لقيتش فين ندير، اضطريت شريت باليزه اخرى. هذه ب60 درهم خديتها. وخديت هاد ال qualité اللي خديت منهم، هاد اللي خديت منه هاد ال sac، هاد ال qualité نتاع المبره واعرة في الفوطات. شوفوا كي دايرة مبره وحنينه واعرة، فنه فنه فنه. هانتوما عجباتني، هانتوما ال qualité ديالها واعرة، bleu ciel و bleu marine. هانتوما شفتوا مازال مكتوبة فيها الاخر، دايرين 40 درهم، 40 درهم للفوطه. هانتي 100% coton، فين هي 100% coton داميك تركي، من تركي ديال تركيا. هيا هنا نتاع تركيا. يلا حيدت لها غير ديك. حيدت لهم غير ديك الاخر ديال ديك البلايك. هانتي كلهم، هانتي هادي مازال كاع بالاخر ديالها. هانتي 40 درهم كلهم، 40 درهم، 40 درهم الوحده. صراحة جاتني فنه. هنا ما تاخديهمش ب 40 درهم، والله ما تاخديهم. خديت خمسة، خمسة 200 درهم. شفتوا qualité واعرة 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 وال finition واعرة. خديتهم عجبوني صراحه. شنو خور شنو خور شنو خور؟ تموتوا عليا بالضحك. هذا قلبت عليه حتى سخفت لقيته في كاستيخو. هذا بعدا كيدوز ليا عام واعر. كنا كناخدوه غير 20 درهم، دابا 30 درهم. وفين هو؟ هادو كيفزقو كيمسحوا ال potager وداكشي. راني دابا حيدت منه ثلاثة. واعر واعر واعر. وهذا فين ما مشيت نلقاه ما لقيتوش. كنت كناخدو من العرايش وما لقيتوش، من القصر، ماشي حتى من العرايش، من القصر الكبير اللي خديت واحد. ودابا خديتو من المضيق، غير شفتو طرت عليه. غزال وكيصبر وكيمسح مزيان. شنو اخر خديت من كاستيخو؟ خديت من كاستيخو هاد المعطرين هادو. هذا الانا الابيض صراحة رخاص، هنايا عندنا غاليين، هنا ب40 درهم وخديتهم 30 درهم. انا الابيض هذا معطر الجو. هذه déodorant، هذه 50 درهم. والبارفان ديالها qualité الاولى هذه اللي مطبوعة. ايوا المهم مبغاتش تدخل. هانتي ال qualité الاولى هاي عند واحد كيبيع داكشي ديال الامارات واعرين، خدينا منهم بزاف انا وماما. خدات حتى هي بحال هادي، لا ماشي بحال هادي، بحال اخرى يمكن بحال هادي. خدات بحال هادي اختي وديك الشيء. وخديت déodorant هادي من تطوان ديارة، خديتها ب40 درهم، وهذه خديتها ب50 درهم. ما عرفت علاش هذه، بين الفرق بين تطوان وبين المضيق. خديت هذه، خديت بزاف راني استعملتهم، خديت شي 3 منهم. خديت هذه ب 30 درهم. خديت هذه واش يمكن ب25 ولا ب30، والله ما عقلت على هذه. هاد الضوء هذا اللي كيطلع هكا، انا استعملت منه شوية. خديت هاد التريكس، هادو كلهم ديال برا ديال اسبانيا. خديت هادي حتى هي 30 درهم يمكن، ولا والله ما عقلت واش 25 ولا 30. المهم فهاد الجوايه. خديت هاد l'écran هذا 2800، 140 درهم. هنا لقيته في ال parapharmacie 170 درهم، 170 درهم. خديت هاد ال fond de teint هذا ماك، خديته ب1500. شحال هي؟ المهم 1500، ما عرفتش بالدرهم شحال، 1500 ما عرفت، 50 درهم، 25 درهم. فياش 65 70 75 75 درهم. ما تضحكوش عليا، كنعرفش بالدرهم بزاف. وشنو اخر؟ وهاد النضيضرات اللي كنت كتستعمل نيت، هادو خديتهم ب70 درهم. هادي مازال عاقلة عليه، 70 درهم، زويونين عجبوني، خديتهم 70 درهم. وديك المكياجات وديك الشيء اللي كنت خديت لساره راه جا معاهم، ما فيه ما يجبد، الصبابات ديالها. وخديت هاد البيجامه مبرة خفيفة وسخونه في نفس الوقت. ها هو سروالها، سروالها خديتها 100 درهم رخلف. وخديت هاد الجلابه، شوفوا comme robe، شوفوا هاد الجلابه خفيفة، شوفوا على ال détail ديالها كي دايرات. هذا كله brillant السقلي عندها هنا وعندها هنا. شوفوا ال détail ديالها كي داير، واعر واعر واعر. شوفوا عندها حتى هادو بالسقلي argenté، هانتوما جاية comme robe من التحت. خديتها هادي ب300 درهم، 6000 ريال. وشنو اخر؟ وخديت هاد la valise هادي وهادي ديالها كبيرة، ال moyenne ديالها الاخر ماشي كبيرة كاع. هانتوما هادي خديتها من العرايش لان ما كفاونيش الحوايج وجبتها هي وبنتها. انا ضروري البواز كلهم عندهم هما وبناتهم، عندي القرونه وبنتها وهادي وبنتها. خديتهم ب 350 درهم، 350 درهم شحال هي؟ المهم انا 7800. شحال هي 7000؟ 50 درهم زيد عليها 40 درهم. وخديت هادي ما ننساهاش، خديت حتى هادي، ولكن هادي déjà حاشاكم لبستها. هانتي حتى هادي 200 درهم. هادو اللي كانوا دايرين tendance، هادي دوزت بها، فركحت فيها تطوان شهر وانا نخدم بها ومازال كنخدم بها حاشاكم. صافي هادو هما المشتريات ديالي، كيجاوكم مزيانين. صراحة ضيعت فلوسات بالمزيان ولكن بصحتي وراحتي ماشي مشكل. فين هو المشكل؟ اخباركم انا من ديك النوع اللي كنتمتع، اللي كنحيد stress ديالي كله shopping. J'adore shopping والله العظيم، كنموت على شي حاجة سميتها الشراء. شري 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 شري، ما كرهش مليون طرطقها واو على احساس، حيت نكون كنضيع الفلوس والله العظيم، حيت كندخلهم بصعوبة وحيت كنخرجهم ماشي مشكل. المهم انا اللي كنضرب عليهم الثمن ماشي مشكل. البنات اللي بغى الحوايج بالجملة، لان باغية liquider الحوايج كلهم، عندي الجينات وعندي التريكويات ومونطويات واعرين البنات، باغية liquider الحوايج. انا ديما بغات تحل، حيت عليا. باغية اللي كيدير الحوايج كلهم بواحد الثمن اقل من الجمله. اللي بغى ياخذ من عندي كل شيء اقل من الجمله. OK البنات، كاينين تريكويات demi-saison وباردين، كاين les chemises، كاينين الكولونات، كاينين les manteaux، les jaquettes top نتاع اسبانيا. وشنو اخر يا ربي؟ جين قلتها. شنو اخر؟ تريكويات على الجهد خلاص، تريكويات انواع الانواع ديال التريكويات وصافي. اللي بغى يجي ياخذ من عندي كلشي هادشي، كاين les mannequins، كاينين كلشي اللي بغى شي حاجه، البيرو، تزيينه نتاع المحل كاملة inox، كتحمق inox كامله، و les mannequins كبيرة قدي هي عندها الشعر طويل، وواحد المانكانه جالسة والنص النصوصه جوج وثلاثة نتاع النصوصه ديال السراول، هادو د les mannequins والعلاقات وديك الشيء كله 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 كله. غنصاوب معاه بثمن زوين، حيت انايا دابا باغية نبدل المشروع ديالي ان شاء الله، وعاونوني في هذه المسالة هذه. واللي بغى يتكل على الله ويبدا à zéro يبدا باقل ثمن والله العظيم. ودابا ولا كنتو intéressés قولوها ليا نوريكم كاع السلعة اللي عندي، شي فيديو نوري لكم كاع السلعة اللي عندي، الصيف والشتاء وال demi-saison وربيعيين. OK، bye bye.